هي يسرقوا واحد من الاجهزه اللاسلكيه اللي كيكونوا في الابراج ديال هذا المعسكر، وهذا الشيء باش يدويو مع القوات اللي متحالفين معاهم ويعطيوهم اشاره باللي راه باقيين حيين باش يعاونوهم يخرجوا من هنا. وفعلا في الصباح وفي الوقيته اللي كانت عندهم الخدمه، غابرييل غيجبد صداع بالعاني باش يتلاهوا معاهم الجنود ويعطي الوقت لجيمس فين يطبق داك الشيء الاخر. جيمس كاع ما تعطل، استغل الفرصه ومشى كيتسلل بلا ما يردوا ليه البال. طلع لواحد من هاد الابراج، استرق واحد من الاجهزه اللاسلكيه وهبط في حالته بلا ما يجريو معاه. من بعد رجع تخبى في نفس البلاصه في نفس اللحظه اللي الجنود فكوا فيها الصداع وكلشي رجع لخدمته. داك الشيء معمع، ولكن جيمس ملي خرج من بلاصتو باش يخبي الجهاز اللاسلكي في طريقه غادي تشوفوا ديك الممرضه. في الاول خاف لا تمشي تفرشهم، الساعه لقاها الرجوله وكاع ما بيعاش بهم. البنت ولا عندها حلم واحد هو تخرج من هنا، حيت حتى هي كانوا قاصرين عندهم. جيمس واخا تفافى شد راسو، شكرها على التعامل ديالها وقال لها باللي غادي يدير ما في جادو باش يخرجهم من هنا. موراها خرج ضرب اللاسلكي تحت واحد الخنشه وتحرك بها جيش خيمتهم. في النهار الثاني غادي يدوز كحل على جيمس، حيت ولد المعمشه ديال ايتو امر عاوتاني واحد 3 من الجنود ديالو يربطوه فين ما يسمعوا الجرس ينزلوا عليه بالعصي. فعلا فين ما كيسمعوا الجرس كل واحد فيهم كيضربوا ضربه وحده متابعين. بقاو على هذه الحاله مده طويله وهما كيضربوا في نفس البلاصه بزاف د المرات، وهو غا عطف واحد العود وصابر للدق وكيعذبوه التعذاب كامل باش يقاديو ليه الباتري، وملي يطلقوه يجيهم ساهل في القتال ودغيا يصفيوه ليه. ولكن هيهات، في الوقيته اللي بان لهم صافي تهلك مزيان وما بقاش قاد يوقف، قرروا يفكوه باش يبداو الفايت بيناتهم. ويا ريتهم كون ما فكوش. المهم جا واحد فيهم ضربوا الضربه الاولى بالعصا، زادوا الضربه الثانيه مع بغا يضربوا الضربه الثالثه شد ليه العصا، وناضي يتفاهم معاهم داك شويه الجهد اللي بقى عنده. قا عليهم هاك انت ارى الاخر هاك زيدك، وبدا كيسوس فيهم بالعصي بحال الزرابي مغبرين. باختصار رد ليهم العصا كامله اللي عطاوها ليه في البدايه وبالضوبل كاع. وفي واحد اللقطه كتعاود نفسها كان ممكن يصفها لواحد من دوك الجنود، ولكن ما عطاشوش خاطرو وتراجع عاوتاني. هنا صافي جاب لهم تمام. مورا قصدوا المساعد ديال ايتو ضربوا بسلاح غيبو، ومن بعد ما ضرباتو الفيقه لقى ديك الممرضه مقابله وكتعالج ليه الضراب. جيمس غيتصدم ملي قالت ليه بلي كان مغيب لمده يومين، شكرها على هادشي اللي كدير معاه، ومن بعد زاد تعرف عليها وعرف بلي سميتها تيريزا. ولكن تيريزا اللي جا غريب وشرحاتو لجيمس هي ان هاد البلاصه اللي كيداوى فيها هو دابا راه كيجيو لها غير الجنود اليابانيين وما عمر شي اسير حط رجلو هنا. سولها وقال لها في نظرك علاش هاد ايتو كيدير معايا هكا؟ ردات عليه ما عرفت الصراحه نكذب عليك. موراها عرف بلي 3 شهور وهي محبوسه هنا، ومع عرفه قديمه في هذا المعسكر سولها واش كتعرف هذه البلاصه مزيان اولا واش فايت سمعت شي حاجه من عند القائد ايتو غتنفعهم يهربوا من هنا بحكم انها كتكون حداه بزاف. قالت لي لا ما عارفه والو. رد عليها ماشي مشكل راه عندي واحد الخطه، ومع بغات تسولوا على شنو هي الخطه وقف عليهم واحد من الجنود وقال للممرضه يلا غيريها. في الليل ايتو غادي يجي عند جيمس وهو متكي، قال ليه بنتي اللي بديتي كتبرا ومزيان نيت كيتسناك واحد التحدي اخر. اليوم انتصرتي ونعس مزيان، ولكن غدا غدا غنموت. صافي حفظنا هاد الكاسيط، ولكن قول لي علاش كدير هكا؟ علاش زعما كتعالجني باش في الاخر تصفي لي؟ قتلني ديريكت علاش التماره كامله؟ قال لي الا قتلتك ديريكت ما غنتمتعش، وخصوصا مع شفت داك الاسلوب ديالك في القتال وعجبني وقلنا نشدو بك الستون. رد عليه الا بغيتي بصح تشد الستون جيب لي احسن وحدين من الرجال ديالك ومتاكد باللي غادي نساليهم لك كاملين. موراها جيمس صدمو وقال لي بغى يتقاتل هو وياه فاس فاس. معصور العينين بحال خاف وقيله، قلب ليه الموضوع وقال ليه غتسنى الا بغيتي تموت راه غتموت والحاجه كتجي في وقتها. موراها امر الجنود ديالو يرجعوا لعشتو. جيمس ملي رجع لقى صحابو عندهم ورقه كتقول بان امريكا ما غاديش تسمح بالتعامل الخايب مع الاسرى ديال الحرب، يعني غادي تجي دير شي حركه. وعرف منهم باللي واحد الهليكوبتر امريكيه هي اللي رمات بزاف من هاد الوراق في الجزيره كامله وهما خداو وحده منهم. جيمس وصحابو ملي قراو الخبار في الورقه فرحوا بزاف، ودابا كانت خاصهم غير الفرصه المناسبه باش يخدموا داك الجهاز اللاسلكي اللي سرقوه، حيت كان عندهم مشكل الا خدموا هنايا في المعسكر اليابانيين غادي يحددوا الموقع ديال اللاسلكي اللي عندهم. داكشي علاش في الصباح ملي كانوا خدامين جيمس قال غابرييل بلي خاصهم اليوم ينفذوا الخطه ديالهم، واللي هي يلقاو شي طريقه يبعدوا فيها على المعسكر بلا ما يعيقوا بهم ويصيفطوا اشاره بداك الجهاز اللاسلكي للقوات الامريكيه حيت كانت هي اللي قريبه ليهم. داز هاد النهار وفي الليل حيدوا شي عواد من الخيمه ديالهم سلكوا من التحت، وقدر جيمس هو وغابرييل يخرجوا من المعسكر بلا حتى شي مشكل والجهاز اللاسلكي في يديهم. بقاو غاديين كيجريو حتى وصلوا لواحد التله، وغتكون هذه هي البلاصه المناسبه فين يقدروا يصيفطوا شي اشاره بلا ما يحددوا اليابانيين الموقع ديالهم. فعلا خدموا الجهاز وبقاو كيحاولوا يتواصلوا مع الجنود الامريكيين بلغه النافاهو ديال الهنود الحمر، حيت هاد اللغه كانوا كيستعملوها الامريكيين على شكل شفره باش ما يقدروش الاعداء يفهموهم، وما كانوش كيفهموهم بسبب الصعوبه ديال هاد اللغه. من بعد بزاف ديال المحاولات الفاشله في التواصل معاهم في الاخير تلقاو جواب من الجنود الامريكيين، وهادشي من بعد ما الامريكيين حددوا بلي هادو اللي كيدويو معاهم ماشي من اليابانيين. هنا غابرييل بدا كيعطيهم الوقت معاش غيكونوا موجودين وبلي غادي يكونوا راكبين في طياره خاسره، وهاد الطياره هي اللي شافها جيمس في بدايه القصه. مع قالوا لهم ديك الكلمه ديال المفهوم جيمس وغابرييل طاروا بالفرحه، ولكن الصدمه ملي رجعوا للخيمه ديالهم لقاوها كامله مرونه. صحابهم ما كاينينش، ملي فهموا بلي اليابانيين عاقوا بهم خباو الجهاز اللاسلكي بالزربه
ومع غيدخلوا عليهم الجنود، قصدهم ضربوهم غيبوهم. في الصباح ملي فاقوا لقاو ريوسهم مربوطين مع بعضياتهم، وعلى برا كانت الدعوه مقربله، ما كاين غير صوت القرطاس تفرقيع بنادم كيغوت. في هذه اللحظه غتدخل عندهم تيريزا هي وصاحبتها، فكاتهم وعرفوا منها بلي صداع اللي نايض برا بسبب طيارات ديال الحلفاء جاو باش ينقذوهم، وراها عطاتو الفلاير حيت عرفاتهم غيحتاجوا ليه. سير الله يرضي عليك، شتي البنت اللي كتفهم كاع ما توحل معاها. نسكت صافي. كيبان لهم غتفرقيع بنادم كيموت وهما عاضين في هدف واحد غاديين كيجريو ليه. مشاو لجيش بلاصتهم فين خباو الجهاز اللاسلكي، ولكن لقاوه تهرس. ويلا خدمه اخرى هذه، خاصهم يطلعوا يتسلوا عاوتاني البرج باش ياخذوا جهاز اخر. المشكله البرج اللي كان قريب ليهم كان فيه واحد من الجنود اليابان معاه بغا يقصدوا جيمس، حبساتو تيريزا، خدات من عنده المونس وقالت ليه ثيق فيا ولو مره واحده في حياتك، ومشات هي وصاحبتها استدرجوا عندهم داك الجندي المبهلل على اساس زعما تصابوا بغاو يعاونهم، وخرج عندهم كي شي حمار. تما هما يتلاحوا عليه وخرجوا فيه كاع داك العذاب اللي دوزوه هنا. موراها صحابنا طلعوا للبرج، وغابرييل هو كيتواصل مع الحلفاء من الجهاز. جيمس غيضرب على صحابو على شويه ويتعدموا، وبدا كيطيح في الجنود اليابان واحد بواحد. تما صحابو استغلوا الفرصه وعلقوا في حالاتهم، شي هز السلاح بدا كيتيري فيهم، شي كيهجم على الجنود بالخنجر، ترى شبكات ما بقيتي تعرف لا اللي معاك لا اللي ضدك. غابرييل هو كيحيد عليه في الاعداء، غادي تلاقى بالمساعد ديال ايتو، تما وهي تشبك بيناتهم طايفه، ولكن المساعد ديال ايتو كان خطير، قدر في واحد اللحظه يطيح غابرييل الارض، ومعاه كان غيضربوا بالمونس. جا كولينز عتقوا في اخر لحظه. هنا كولينز والمساعد ديال ايتو تشانقوا بداو كيتشاموا البيطان. في وسط المعابزه قدر المساعد ايتو يشد لكولينز يدو، دار ليه واحد الحركه بغى يهرسها ليه، ولكن كولينز قدر يقاوم وناض بيه بزز، هزو حتى للفوق وخبطو، وبقى كيخشي ليه كروشي تابع كروشي وهو حاقد حتى رجعو كامل حمر. ولكن مع هز موس باش يسالي معاه غادي يشيروا فيه الاعداء بالسلاح. في الجهه الاخرى جيمس ملي كان غادي معلق كيف ما كانوا دايرين في الخطه، غادي تفكر ايتو داك العذاب اللي دوزو عليه، تما هو يقصد الخيمه ديالو ولقاه حتى هو بار كيتسنى بجوج سيوفه. جيمس قال ليه ما عندك فين تهرب؟ رد عليه شكون قال لك انا غادي نهرب؟ تما لاح لي واحد من السيوفه وبداو كيتقاتلوا بهم ضد بعضياتهم، وكيبانوا لينا باللي بجوج بهم عندهم نفس النيفو في السيوفه. ولكن جيمس دار ليه واحد الحركه وقدر يحيد ليه السيف ديالو، لاح حتى هو السيف الاخر وكملوا الطايفه بالليل. جيمس لاحوا من الخيمه وبقى كيدخل ليه، كون زعما كاع ما جا غابرييل فكو كاع ما كان غادي يطلقوا نهائيا. وفعلا قدروا يخرجوا من المعسكر، ومعاه كان المساعد ديال ايتو باغي يتيري فيهم، غادي تدخل ايتو حبسو في اخر لحظه، وكيبان باللي ولا كيحترمو ما بغاش يموت. المهم جيمس والاخرين كملوا طريقهم جد ديك الطياره، من بعد غرسوا جوج عواد في الارض ورفعوا به واحد الحبل، وداك الحبل حزموه مزيان مع الطياره اللي خاسره. عطاو الحلفاء اشاره باللي انهم مستعدين وطلقوا الفلاير باش يعرفوا الموقع ديالهم. وملي طلعوا كاملين الطياره وكل واحد فيهم شد بلاصه، جات وحده من طيارات الحلفاء زاد داك الحبل اللي كان لاصق مع الطياره اللي خاسره، وقدروا يطيروا بهم بلا حتى شي مشكل. وكيبان لك كلشي فرحان حيت اخيرا غادي يرجعوا لدارهم بعد معاناه. دابا غنخليو هادشي في الماضي وغنرجعوا للحاضر، نفس اللقطه فين سول الكوتش علاش هو هنا دابا. غيعاود يقول ليه جيمس فين هو باك، رد عليه الكوتش باللي الوالد توفى العام اللي فات، وراها طلب من التلاميذ ديالو يخرجوا من القاعه، وهو يقول لي دابا راه بقينا بوحدنا. الصراحه ما كرهتش، بغيت نشوفها وريها ليا. شنو هي اللي غتشوف؟ ديك الحركه المحرمه اللي كان كيعاود لي عليها الوالد. واخا. وهنا بداو كيلعبوا سبارينغ خفيف باش يوريه المهارات اللي عنده. الكوتش واخا كان كوتش الا انه ما قدر يجيب فيه حتى شي دقه مقاده. معاه كيقرب ليه كيزعزعو جيمس بشي حركه كاع ما كان كيتوقعها، كان زايد عليه بمراحل بزاف. واش واحد تعلم القتال في 3 البلدان هي واحد تعلمها في بلاد وحده؟ جيمس ملي وكل خونا العصا وكان غادي حبسوه، قال لي ولا راه بغيتك توريني ديك الحركه المحرمه. جيمس كاع ما خسر ليه، قرب ليه وجمع يدو وصاط ليه البرد في وجهه، زعما هذه هي الحركه المحرمه غا ما كملهاش. موراها نوضوا وهو يمشي كوتش هز واحد البواطه مدها لجيمس، قال ليه هاد اللعيبه ديالك. وجيمس ملي حل لقى فيها ديك القلاده اللي كان خداها ليه ايتو ملي كان اسرو عنده. عاود قال ليه بلي الوالد راه كان عارفك شي نهار غادي تجي لهنا، داكشي علاش طلب مني نعطيك هاد القلاده ديالك. حتى لهنا غيطلع الجينيريك ديال الفيلم. نتمنى تكونوا استمتعتوا، اراكم لاحقا.